السلام عليكم في درس جديد من فيديوهات كيزاكو. من بعد ما شفنا في الفقرات السابقه شفنا تعداد، دونك اون بارتيكولي كنا شفنا تاليفات، شفنا ترتيبات بدون تكرار، ترتيبات بتكرار، شفنا اوسي لي بيرميوتاسيون يعني التبديلات. في هذا الفيديو غادي ندوزو للفقره اللي كتهم حساب الاحتمالات. اول حاجه شنو مفهوم الاحتمال؟ نعطيكم اكزومبل تري سامبل. فاش كنشدو اون بيس دو موني فيها البيل والفاس، دونك الا سمينا الفاس غران اف والبيل غران تي، الاحتمال ديال فاش كنلونسيو ديك لا بيس دو موني في السما، الاحتمال باش طيح على الفاس ديالها كيساوي الاحتمال ديال بيل، وجوج بهم كيساويو 0.5. الوغ علاش هاد 0.5 هادي؟ لوجيكمون عندي تكافؤ احتمال فاش كنلونسيو اون بيس دو موني، يعني لي شونس اولا الحظوظ باش تظهر على الجهه اللي فيها الفاس كتساوي الحظوظ اللي كتظهر على الجهه ديال بيل. وكنعبروا على هذه المساله رياضياتيا بهاد ليكسبرسيون ماتيماتيك هذه، وحنا غادي نشوفوا توتالوغ علاش بالضبط بي ديال اف كتساوي 0.5 و بي ديال تي كتساوي 0.5. سي با ان كونسيدونس كنبينوها ماتيماتيكمون. الوغ الاحتمال بحال اللي قلنا هو واحد مقدار رياضياتي، سي اون نوسيون ماتيماتيك، سي اون ميزور ماتيماتيك كتمكننا نعبروا نقيسوا الحظوظ ديال تحقق حدث معين. دونك سي سكون فا فوار بالضبط اوجوردي. الوغ نبداو دابور بواحد التعاريف اللي غادي نحتاجوهم. مجموعه امكانيات التجربه عشوائيه تسمى كون الامكانيات، ويرمز له بالحرف اللاتيني اوميغا. مثال نشدو التجربه ديال رمي النرد. حنا كنعرفوا بان النرد تيكونوا فيه 6 ديال لي فاس من 1 حتى ل 6، اي دونك الا شدينا تجربه رمي النرد وفي كل لونسي، يعني في كل مره كنرميو النرد كنقيدوا الرقم اللي ظهر لينا اللي كنشوفوه قدامنا. الوغ هذوك الارقام كاملين كيمثلوا ليا الكون اوميغا ديال هذه التجربه هذه. كل جزء من اوميغا يسمى حدث. مثلا شدينا الجزء غران طا من اوميغا المكون من العناصر 1 3 و5 كنقصدوا به هما لي ريزولطا بوسيبل ديال عمليه رمي النرد اللي كتصفر على النتيجه 1 او النتيجه 3 او النتيجه 5. الوغ اوميغا يسمى الحدث الاكيد باسكو دائما عندي على الاقل حدث من اوميغا كيتحقق، ومجموع الفارغه يسمى الحدث المستحيل. الجزء المتمم لحدث يسمى الحدث المضاد اللي وكنرمزوا ليه فوق من واحد الشريطه هي بار، الشريطه هذه. الوغ الا شدينا ديال المثال السابق شنو هي بار؟ كنشدو العناصر من اوميغا اللي ما درناهمش في وكنحطوهم في مجموعه جديده اللي هي بار. في هذا ليكزومبل هي مجموعه مكونه من عناصر 2 4 و6. دابا كناخذوا حدثين و بي من اوميغا، وغادي نعطيكم واحد لا ليست ديال لي بروبريتي، لا ليست ديال الخاصيات اللي كتمكننا نديفينيسيو شنو هو احتمال. الوغ احتمال كنرمزوا ليه بي، واول حاجه بالنسبه لاي حدث من اوميغا الاحتمال ديال الحدث دائما محصور ما بين 0 و 1. الاحتمال ديال الحدث الاكيد هو الماكس يعني كيساوي 1، والاحتمال ديال الحدث المستحيل هو 0. هادشي باين. الوغ فاش كتكون عندي التقاطع ما بين الحدثين و بي هو المجموعه الفارغه، يعني الحدثين مستقلين، هذا هو لو لونغاج ماتيماتيك ديال هاد الخاصيه هذه، فالاحتمال ديال اتحاد بي كيساوي الاحتمال ديال زائد الاحتمال ديال بي. والتعميم بصفه عامه الاحتمال ديال اتحاد بي كيساوي دائما الاحتمال زائد الاحتمال بي ناقص الاحتمال ديال تقاطع بي. لاحظوا معايا هاد لا بروبريتي دائما صالحه. في الحاله الاولى الا خدينا تقاطع بي هي المجموعه الفارغه، فبي ديال المجموعه الفارغه كتساوي شنو؟ كتساوي 0. اي دونك هنا اون روتروف لا بروميير بروبريتي في حاله تقاطع بي كتساوي المجموعه الفارغه. الاحتمال ديال الحدث المضاد ديال الحدث هو 1 ناقص الحدث نقدروا نقراوها اوسي سو لا فورم ديال بي ديال زائد بي ديال بار كيساوي 1. نقدروا نبينوها فاسيلمون اترافير هاد لا بروبريتي هادي. الا شدينا احتمال ديال اتحاد بار، شنو هي اتحاد بار؟ راه هي احتمال ديال اوميغا. شنو احتمال اوميغا؟ راه هو 1. اي او ميم طون الا طبقنا هاد لا بروبريتي اش كيساوي بي دو زائد بي دو بي ناقص احتمال ديال المجموعه الفارغه اللي هو 0. دونك ايفيكتيفمون بي دو زائد بي دو بار نعاود هنا بي ودنا بي بار، ايفيكتيفمون بي دو زائد بي ديال بار كيساوي 1. وبصفه عامه الى كتبنا اوميغا كيساوي مجموعه الاحداث
الابتدائيه اوميغا واحد صغيره حتى الاوميغا ان، فان لا سوم ديال الاحتمالات ديال لي اوميغا اي كاملين كيساوي واحد. الو خاصيات اخرين، الحدث ا تقاطع ب محقق لما يكون الحدث ا محقق و اتونسيون و الحدث ب محقق، والحدث اتحاد ب محقق لما يكون الحدث ا محقق او الحدث ب محقق. نشدو دابا واحد ليكزامبل ونعتبروا واحد النقده ديال درهم مغشوشه، بحيث فاش كنلونسيو لا بيس ديال ان درهم الاحتمال باش نطيحوا على لا فاس كتساوي ان دومي الاحتمال باش نطيحوا على البيل، يعني الاحتمال نطيحوا على البيل كيساوي جوج مرات الاحتمال نطيحوا على الفاس. تيطلب مني نحسب الاحتمال ديال البيل والاحتمال ديال الفاس. الوغ اول حاجه شنو غادي نديرو؟ شنو هو كون الامكانيات؟ شنو هو مكون مناش؟ مكون من الفاس ومن البيل، هذه اول حاجه. الوغ الا سمينا الحدث ا هو لا بيس دو موني كطيح على الفاس، الوغ شنو هو الحدث ا بار؟ هو ان لا بيس دو موني طيح على البيل. وديك الساعات كنطبقوا هذيك لا فورمول اللي شفناها قبيله، شفنا الاحتمال ديال ا بار كيساوي واحد ناقص الاحتمال ديال ا دون بار، و اون ميم طون الاحتمال ديال ا دابخي لي دوني اللي عندي هنايا في التمرين، الاحتمال ديال الفاس يعني الاحتمال ديال ا كيساوي ان دومي الاحتمال ديال بيل. شنو كنستنتج هنايا الا خدمت بهاد النظمه هادي؟ الا عوضت باغ اكزومبل في لا بروميير ايكواسيون، ليكواسيون الاولى والايكواسيون الثانيه، الا عوضت في ليكواسيون الاولى بي دو ا بهاد القيمه ان دومي بي ديال ا بار، نحصلوا على ياش بي ديال ا بار شنو كتساوي؟ واحد ناقص ان دومي بي ديال ا بار. دائما بي ديال ا كتساوي ان دومي بي ديال ا بار، دونك علاش كنحصل في الاخير بي ديال ا بار زائد ان دومي بي ديال ا بار، يعني 3 على 2 بي ديال ا بار كتساوي شنو؟ كتساوي واحد، يعني بي ديال ا بار كتساوي 2 على 3. وكنستنتجو اذا ان بي ديال ا شنو كتساوي؟ واحد على 3. الوغ هنايا ندوزو لواحد الحاله اللي كنصادفوا فيها دائما في التمارين تقريبا، اللي هي فاش يكونوا عندي الاحداث الابتدائيه متساويات الاحتمال. اون بارل ديكوي بروبابيليتي باللغه الفرنسيه. ديك الساعات الاحتمال ديال الحدث ا هو مجموعه، هو عدد عناصر المجموعه ا مقسومه على عدد عناصر المجموعه اوميغا. فوالا كنرمزوا الكاردينال ديال اكس هو عدد عناصر المجموعه ديال اكس. داكوغ. الوغ كونكريتمون اون جينيرال هنا غادي نحتاجو تاليفات، نحتاجو ترتيبات، ونحتاجو كاع داكشي شفناه في التعداد اون جينيرال. اون فا فوار ايسي كيلكو زيكزامبل. الوغ بروميير اكزامبل كنسحبو عشوائيا وتأنيا 4 كرات من الصندوق، ما هو احتمال سحب 4 كرات حمراء. كيزيد يضيف ليا لتحت نعتبر ان لا يمكن التمييز عند السحب بين الكرات. داكوغ. الوغ كل معلومه غادي نقراها بطريقه ديالها خاصه. الوغ تأنيا المعنى تاعها كنستعملوا التاليفات يعني السي بي ان، وفاش تنقرا عشوائيا ولا يمكن التمييز اوتوماتيكمون تساوي الاحتمال، يعني نقدر نطبق الخاصيه احتمال ديال ا كيساوي كاردينال ديال ا على الكاردينال ديال اوميغا. دونك نبداو اول حاجه بتحديد شنو هي مجموعه اوميغا. اوميغا هي التاليفات المكونه من 4 كرات بين 7 كرات. اذا الكاردينال ديال اوميغا اش كيساوي؟ عدد التاليفات ل 4 كرات بين 7 كرات. الا استعملت ان سي ار كالكولاتريس كنلقى 35. تري بيان. ودونك اش كيطلب مني في المثال؟ ما هو احتمال سحب 4 كرات حمراء؟ كنسميو ا الحدث سحب 4 كرات حمراء. شنو الكاردينال ديال ا؟ كارد ا شنو هو السي ديال 4 من بين 4، وشفنا في الدرس بان السي ديال ان من بين ان هو 1. اذا بي ديال اش كيساوي، بما ان عندي تكافؤ الاحتمال تساوي الاحتمالات الابتدائيه، الوغ عندي بي ديال ا كيساوي كاردينال ديال ا على كاردينال ديال اوميغا، يعني 1 على شنو؟ على 35. دابا غادي نبدل في لينونسي ديالي، سحب 3 كرات حمراء وكره خضراء، ما بقاتش 4 كرات وصافي، ولا 3 كرات حمراء وكره خضراء. الوغ ليكن الحدث اللي هو سحب 3 كرات حمراء وكره خضراء، عندنا احتمال منتظم. اذا الاحتمال ديال ا كيساوي كاردينال ديال ا على كاردينال ديال اوميغا. وشنو هو كاردينال ديال ا؟ كنسحبوا 3 كرات حمراء، يعني سي ديال 3 من بين 4. واتونسيون عندي و، دونك فاش كنقول و كندير فوا كره خضراء
شحال من كره خضراء عندي 3 وشحال كنسحب وحده من بين 3. اذا الكاردينال ديال هو السي ديال 3 من بين 4 مضروبه في السي ديال 1 من بين 3. وشنو هي السي ديال 3 من بين 4؟ هي السي ديال 1 من بين 4 شفناها في الدرس. اي دونك هذه كتساوي 4 وهذه كتساوي 3. دونك كاردينال ديال كيساوي 12 وكنعرفوا ان كاردينال اوميغا كيساوي 35. كنستنتجوا ان بي ديال كيساوي 12 على 35. دونك هادو هو المفاهيم الاساسيه تاع هذا الدرس، هذه الفقره ديال الاحتمالات. نتلاقاو في التمارين ومن بعد نشوفوا اونصومبل الاحتمالات الشرطيه. يلا بون كوراج.